Hi everyone، كل العالم تجي على ال clinic بتقلي حكيم شو بدنا نعمل؟ في PRP، في Profhilo، في Sculptra، في skin booster، شو احسن حل لنا؟ اكيد اذا بدكم تعرفوا الفرق بين الوحدة والثانية تابعوا ال page وتابعوا ال videos اللي رح يرجعوا ينزلوا.